السلام عليكم اخوان الطلبه، نتمنى تكونوا بخير على خير. بالنسبه اليوم ان شاء الله غادي نشوفوا جوج ديال التمارين. هذا التمرين هذا كيهضر على لوغلاسيون دان سيرتيتود دو هيزنبرغ. غادي نهضروا نخدموا على هذا التمرين هذا اللي كيهضر على لوبسيرفال اي او سي او سي. المهم نبداو على بركه الله. هنا في هذا التمرين هذا قال لك اون ابيل لا ترانسفورمي دو فوري اون فونكسيون اف دو اكس لا فونكسيون جي دو اكس ديفيني بار. هاو عطاني لا ديفينيسيون ديالهم. بالنسبه لهنا مونطري كو هادي كتساوي لنا هادي ليكاليتي ديال بارسوفال. المهم باينه هادي، حنا واخا الناس كاينين الناس اللي ما عارفينهاش اكسيرسيس. المهم حنا نديرو نسميو حنا اكسيرسيس 1. هادو نخدمو جوج ديال لي زيكسيرسيس. هنا شنو عندي لانتيغرال ديال موال لانفيني بليس لانفيني ديال لا دو اكس او كاري ايكال. اش كتساوي لي هادي؟ كتساوي لي هي اش؟ هي لانتيغرال ديال موال لانفيني حتى بليس لانفيني ديال اش؟ ديال اف دو اكس ملتيبلي بار اف ايطوال دو اكس. مزيان لحد الان ياك؟ غنديرو ايكال هنا دي دو اكس دي دو اكس لانتيغرال موال لانفيني حتى بليس لانفيني ديال اش؟ غادي نخلي هادي وغادي نحط هاديك لا ديفينيسيون ديالها اللي عاطيني هنا. 1 sur la racine de 2p l'intégral ديال موال لانفيني بليس لانفيني جي دو كا اكسبونونسيال اي كا دو اكس دي دو اكس ياك ملتيبلي بار اف. حيت هاد لانتيغرال هذا هو وحدو، وهادي دي دو اكس. هنا راه دي دوكا، سمحولي هنايا دي دوكا هي دي دو اكس. مزيان ياك؟ دابا هنايا شوفوا معايا مزيان، شوفوا معايا اشنو خاصني هنا. خاصني تكون عندي جي دوكا اطوال. شوف جي دوكا اش كتساوي لي؟ كتساوي لي 1 sur racine de p l'intégral ديال اف دو اكس فوق اكسبونونسيال موان اي كا دو اكس. هادي جي دوكا. الا بيت انايا اطوال، الا كان عندي اطوال هنا تولي لك واحد الاطوال هنا، وهاد المو هادي تولي بليس. شوف هنا شنو عندي، هي الاطوال ديال اف دو اكس، هي اكسبونونسيال بلس اي كا دو اكس و دي دو اكس. مزيان. وهي 1 sur بي ايكال لا راسين دو موان لانفيني بلس لانفيني. هاد لانتيغرال هذا غنخرج منه، هادي غادي نخرجها ويبقى لك هذا. هي راه قلنا هي جي اطوال دو كا. هنا شنو دي دو كا. صافي مزيان. هادي دي دو اكس ها هي 1 sur racine de بي. ها هو هنا الا درنا الاطوال تولي لك اف اطوال دو اكس اكسبونونسيال موان. هنا عندي الموان تولي بليس. صافي مزيان. هادي ها هي، هادي ها هي، وهادي الا درنا هادي في هادي لانتيغرال ديالهم يعطيني جي اطوال دو اكس. وهادي شنو هي؟ ايكال لانتيغرال موان لانفيني تال بليس لانفيني ديال جي دو كا او كاري دي دو كا. مزيان. احنا درنا ليكاليتي، حنا مونطخينا هادي ليكاليتي هادي. صافي مزيان. ندوزو السؤال الثاني. كالكولي لا ترانسفورمي دو فوري ديال هاد اكسبونونسيال. واخا مزيان. طاف دو اكسبونونسيال موان اكس او كاري سور ا او كاري. رديتو البال هنا عندي اون فونكسيون دو اكس. اذا هادي اش كتساوي لي؟ هي لو طاف ديال اش؟ ديال اف دو اكس. عطاوني هنا لي زيكاليتي ياك، عطاهم لينا هنا فين لو طاف ديال اف دو اكس. هاي المهم غادي نجي ونعوض. ندير هنايا ايكال، حيت عندي هاديك طويلة 1 sur racine de 2p لانتيغرال موان لانفيني بلس لانفيني اف دو اكس. غادي نعوضها باش اكسبونونسيال موان اكس او كاري سور ا او كاري فوا اكسبونونسيال موان اي كا دو اكس دي دو اكس. مزيان.
مزيان. هادي اللي كتساوي ليها شنو هي جي دوكا. مزيان مزيان لحد الان ياك. غادي نجمع هادو واحد ليكسبونونسيال. شوفوا معايا، غندير ايكال ان سور راسين دو دو بي l'intégrale moins l'infini plus l'infini exponentielle moins غنعمل بها exponentielle moins عامل ل x sur a au carré plus i k de x t de x. مزيان ياك. هاد البليس هادي الا درنا هنايا موان غادي تولي لك الموان، غادي تكون عندك هادي صافي. مزيان لحد الان. دابا هنايا شوف اشنو عطانا لانتيغرال ديال اكسبونونسيال الفا اي او كاري كتساوي دي دو اي كتساوي لي لا راسين ديال بي سور ا. هادي الفا هادي معليش. حنا خاصنا نلقاو او كاري. حنا مازال ما لقيناش هنا او كاري. اشنو غادي نديرو؟ ردوا معايا الباع. ندير واحد المتطابقه هامه. شوفوا اكس سور ا بلس اي كا ياك يعني ملتيبلي باغ ا او كاري اللي كتساوي لي. شوف هنايا اكس او كاري سور ا او كاري ياك. مزيان بلس دو متطابقة هامة ا او كاري بلس بي او كاري تو او كاري كيساوي لي ا او كاري بلس دو ا بي بلس بي او كاري. غادي تكون هادي هانتو هادي في هادي بلس دو اكس اي كا ا سور ا. مزيان. هنا خصني نقسم على دو. سمحوا لي. علاش انا كندير هادشي كامل؟ باش نلقى واحد لا فورمول كي بحال هادي ونلقى او كاري. مزيان. اش باقي خاصني هنايا؟ بلس اي كا ا سور دو او كاري. هنا غنسامبليفي دو مع دو ا مع ا. دونك اش غتبقى ليك؟ اكس سور ا بلس اي كا ا سور دو تو او كاري ايكال اكس او كاري سور ا او كاري بلس اي كا اكس موان هادي حيت انا عندي اي درنا اي او كاري هي شحال هي؟ موان زين كا او كاري ا او كاري سور كاتر. هادي غنجيبها للطرف الاخر تبقى لنا اكس سور ا بلس اي كا ا سور دو او كاري بلس كا او كاري ا او كاري سور كاتر ايكال اكس او كاري سور ا او كاري بلس اي كا اكس. مزيان لحد الان ياك. لحد الان كلشي مزيان. حنا غادي دابا حنا لقينا هادي هي اللي كاينه عندي هنا. لقينا فيها الاو كاري. هذا ما يهمكمش علاش؟ حيت ما فيهش اكس. مزيان لحد الان. دونك غندير واحد ايكال هنا. هادي هي هادي اللي ايكال. المهم هنا غير ديمونستراسيون. هنا غير ديمونستراسيون ياك. مزيان. حنا نديرو ايكال ان سور راسين دو دو بي الانتيغرال ديال موان لانفيني بلس لانفيني اكسبونونسيال. غادي نعوض هادي داكشي ديال عندي الموان. غتبقى لك اكس سور ا بلس اي كا ا سور دو او كاري موان كا او كاري ا او كاري سور كاتر تي دو اكس. مزيان. تحت الساعة مزيان. غادي نخرج هادي مع كونستونت حيت عندي هنايا لانتيغرال بارابور ا اكس ايكال اكسبونونسيال موان كا او كاري ا او كاري سور كاتر سور لا راسين ديال دو بي l'intégrale moins l'infini plus l'infini exponentielle moins x sur a plus i k a sur 2 au carré t du x. مزيان لحد الآن. احنا لقينا هادي او كاري. لقينا هادي او كاري. مزيان ياك. هاد الساعة مزيان. وعندي لو سين موان. ها لو سين موان. كلشي مزيان. اذا هادي غنديرها اي. هادي غنديرها اي. يلا شوفوا معايا. نخرج U égale x sur a
بلس اي كا سور دو. دونك دي دو او شحال كتساوي لي بارا. إلا بغينا نديرو دي دو إكس غتبقى لك حيت هادي كونستونت غتبقى لنا غير دي دو إكس سور أ. دونك إلا بغينا نديرو امبليكو دي دو إكس كتساوي لنا أ فوا دي دو أو. مزيان دابا ياك. دونك هاديك ليغاليتي كتساوي لنا أن سور راسين دو دو بي. هنا ليكسبونونسيال موان كا أو كاري أ أو كاري سور كاتر. L'intégrale moins l'infini plus l'infini exponentielle de moins u هنا أ تي دو أو. مزيان. شوفو شنو قال لي شحال كتساوي لي هنا. هنايا الفا شحال عندنا هو واحد. دونك غتبقى لنا الغاسين ديال اش ديال بي. المهم معليناش ايكال ا اكسبونونسيال موان كا او كاري ا او كاري سور 4 sur racine de 2pi multiplié par racine pi. On simplifie ma racine pi et كتساوي لنا a exponentielle moins k au carré sur 4 sur la racine ديال 2. هادي اللي كتساوي ليا هي جي دوكا. ملي جبت انا هادي ها هي جي دوكا كتساوي لنا لوطاف ديال اف دو اكس. مزيان ياك. نتمنى تفهموا هادشي مزيان لحد الان ياك. دابا ندوزو للسؤال الثالث. هنا هي كالكولي لا لونغور مي اون دلتا دو اكس. خصنا دلتا دو اكس و دلتا دوكا de les fonctions ها هما هذا respectivement on déduire on utilise la relation de Broglie montrer que. مزيان. واحد الحاجه نيت اللي نسيت ما درتهاش لكم في الفيديو اللي فيه نيت ديك البروبابيليتي من كيفاش ترسمنا داك لا كورب وشحال من حاجه. ما عليناش دابا نيت نديروها. لا كيسيون 3 عندنا اف دو اكس كتساوي لنا اكسبونونسيال موان اكس او كاري سور ا او كاري. يقول لي شي واحد يجي دير هادي ها هي. ها شوف اللي قال لك هنا لو طاف ديال اف دو اكس طاف ديال هادي هي اف دو اكس. هادي هي الداله جي دو كا هي اش ايكال ا اكسبونونسيال موان كا او كاري ا او كاري سور 4 سور لا راسين ديال 2. مزيان لحد الساعة مزيان ياك. لحد الساعة مزيان. دابا غادي نجيو غادي نديرو شنو غنديرو هنا غادي نديرو الاشتقاق. إلا بغينا نرسمو الدالة اش كنديرو الاشتقاق ياك. غندير الاشتقاق ديال كل وحدة فيهم اف بريم دو اكس اللي كتساوي المشتقة ديال هادي اش بتعطيني. غادي ندير بارابور اكس شنو بتعطيني 2x sur a au carré exponentielle moins x au carré sur a au carré. اش كنعرف انا على الاكسبونونسيال موجب في ار. اش بقات لنا الاشاره ديال هادي ياك. الا درنا جدول التغيرات حنا نديرو غير صغير هنا. رجعوا للباك جدول التغيرات. هنا اش كنديرو اف بريم دو اكس وهنا اف دو اكس تغيرات الدالة. هنا المشتقة ديال الدالة. مزيان. غنشوف هاد الدالة فاش كتنعدم ليا فاش في زيرو. اكسبونونسيال ديال زيرو ان هنايا زيرو اش بتعطيك زيرو. كتنعدم ليا هاد الدالة في زيرو. هنايا موال لانفيني هنا بلوس لانفيني هي مجموعة التعريف ديال اكس. هنايا كي داير الا كان اكس هنايا في نيجاتيف اش بيكون بوزيتيف. هنا نيجاتيف كي داير الدالة تزايدية طنافونسيال. اذا هذا هو لو ماكس ديال اف دو اكس دو اف دو زيرو هو لو ماكس. الا جينا لهنا اف دو زيرو اش بتعطي هي ان. لو ماكس هو ايش هو ان. دابا غتبان لكم كيفاش رسمنا الدالة. الناس اللي كان عندهم على الماط غتبان لهم. ها حنا دابا نرسمو الدالة. لو ماكس هو ايش هو ان ياك. كي دايره عندي تزايدية تناقصية. نتمنى تفهموا هادشي صافي مزيان. وهنا راه كنديرو المحدات لا ليميت عند المحدات ديال اف دو اكس. المهم معليناش
نجيو عاوتاني للجي دوكا. المهم انا غير بينت لكم كيفاش درنا ترسمناها في داك التمرين الاول، وراه غتنفعنا حتى دابا ماشي مشكل. حنا نديرو حتى الاخرى اش بتساوي لنا. عندنا ا سيغ ا سين دو دو ليكسبونونسيال ديال ك او كاري ا او كاري سيغ 4. لا درنا لا ديريفي اش بيعطينا؟ بتبقى لك واحد ا هنايا ا او كاري تسامبليفا هنايا ك هنايا دو سيغ 4. دونك دو غتسامبليفا مع دو اكسبونونسيالمون ك او كاري ا او كاري سيغ 4. هنا واحد سين دو موان اللي كتساوي لنا هي شحال؟ هي ك سيغ دو ا راسين دو دو. لا سمحولي هنا كاين واحد الغلط. عندنا هنا ك او كاري ا او كاري لا ديريفي ديال هادي كونستونت غتبقى لك دو ك هنايا فوا ا او كاري هنايا ا تكون هادي معندناش تبقى لك ا أس 3. علاش كنديرو هاد الديريفي؟ باش نرسمو الدالة. هادشي علاش درنا هاد لا ديريفي هادي كاع حنا ك او كاري صافي مزيان. يدير الاشاره ديال هادي نفس الحاجه اللي عندنا هنا، غير هو غادي يتبدل لك هنا ديال زيرو. الا جينا هنا لا كان عندك زيرو اشنو غتكون عندك؟ لا فالور اللي ماكسيمال هي ا سيغ ا سين دو دو. الا عندك اكسبونونسيال دو زيرو هو ان غتبقى لك ا سيغ ا سين دو دو. صافي مزيان. حنا دابا غنرسمو سيغ ا سين دو دو. كنت غادي نكتب هادشي ولكن شحال من واحد ما غيتبانش ليا يقول لك نشتي هاد ا سيغ ا سين دو دو. داكشي علاش درت هادشي كامل. الاساس هو غير تفهم، هذا هو الاساس، هذا هو الاساس من هادشي كامل. صافي مزيان. حنا حددنا هذا. دابا حنا شنو علاش كنقلبو على دلتا دو اكس وكنقلب على دلتا دو ك؟ كيفاش غادي نحسبهم؟ دابا حنا ما عارفينش لي زيكس هنايا ياك، ما عارفين شنو هي لي زيكس هنا، ما عارفينش لي ك. شنو غناخد واحد البوان من هنايا وغنسقطها وتعطيني بوان، نسقطها وتعطيني نفس الحاجه اوب تعطيني هنا ياك. غناخد انا نفترض ناخد واحد البوان ندير هنا 1 سيغ 2 ندير اف دو اكس كتساوي 1 سيغ 2. قسمت هاد ديستونس على جوج، وهنا عاوتاني نفس الحاجه غندير جي دو كا كتساوي ليا ا سيغ لو ماكسيموم سيغ 2. مزيان ياك. وغادي نحسبها. اشنو دابا عندي؟ نبداو بالاولى. عندي اف دو اكس شحال كتساوي لي اف دو اكس؟ كتساوي لي اكسبونونسيال موان اكس او كاري سيغ ا او كاري اللي كتساوي لي هي شحال؟ هي 1 سيغ 2. غندخل الالين دونك امبليك هنا عندك الين ديال الاكسبونونسيال غادي يمشي مع الالين، وهنا الين دو 1 سيغ 2 غتكون بالموان، اذا الين دو 2 غتمشي الموان مع الموان، اذا غتكون عندي موان الين دو 2. صافي كتساوي لها اكس وسيدنا سيغ ا او كاري. هاد الموان اللي كاينه هنايا راه مشات مع الموان اللي كاينه هنايا ديال موان الين دو 2. صافي مزيان. دابا علاش كنقلب انا؟ كنقلب على اكس علاش كنقلب ياك؟ دونك اكس شحال كيساوي ليا؟ بلس او موان حيت او كاري ا راسين دو الين دو 2. مزيان. اذا دلتا دو اكس غنحسبها. دلتا دو اكس غادي نحسبها ايكال، هنا عندك في بوزيتيف غيكون بلس والنيجاتيف غيكون الموان، اذا الموان مع الموان حيت دلتا دو اكس لا فارياسيون كنديرو في الفينال موان الانيسيال. دونك موان مع الموان تكون عندك هي ا راسين دو الين دو 2 موان مع الموان بلس ا راسين دو الين دو 2. مزيان ياك. هاد الساعة غادي حنايا مزيان. هي شحال؟ هي دو ا راسين دو 2. دونك دلتا دو اكس كتساوي لنا دو ا راسين دو الين دو 2. مزيان ياك. لحد الساعة مزيان. المهم شوفوا هادشي اللي بغا يسكرينيه، شوفوا هادشي اللي بغا يسكرينيه تاني مزيان.
دابا غنمشيو لاش دلتا دو كا. خصني نقلب على كا، هو الاول عندي جي دو كا ايكال شحال كتساوي ليا؟ هي ماشي بلاتي نشوف شحال فين هو الماكسيموم ديالها سور دو هنا سور دو راسين سور دو راسين دو دو. مزيان. هادي شحال لقينا فيها قبيله فاش حسبناها هنايا؟ هاهي مزيان اللي كتساوي لي هي سور راسين دو دو اكسبونونسيال موان كا او كاري او كاري سور 4. غنسامبليفي مع راسين دو دو مع راسين دو دو غتبقى لي هي شحال؟ هي 1 سور دو ايكال اكسبونونسيال موان كا او كاري او كاري سور 4. مزيان لحد الان ياك الالين عاوتاني امبليك الين دو دو المو عاوتاني مع المو ايكال كا او كاري او كاري سور 4. الالين ديال الاكسبونونسيال هو شحال؟ هو واحد، حيت الالين هو الداله لاكسي ديال الاكسبونونسيال هو الداله لاكسي ديال الالين. مزيان. دابا حنا علاش كنقلبو على كا؟ دونك كا ايكال 4 الين دو دو ياك. هنا ما تكون غير دو، علاش؟ حيت لا راسين وهنا الراسين. مزيان بليس او موان، حيت عندي لو كاري هنا راه دو راسين دو راسين دو دو راسين دو الين دو دو صافي. مزيان. دونك دلتا دو كا ايكال ديما البوزيتيف موان نيجاتيف، اذا دو راسين دو الين دو دو موان مع الموان بليس دو راسين دو الين دو دو اللي كتساوي لنا دلتا دو كا كتساوي لنا 4 راسين دو الين دو دو. مزيان. دابا شنو علاش درنا هادشي كامل؟ باش نحسب دلتا دو اكس فوا دلتا دو كا اللي كتساوي لنا هي شحال؟ هي شحال حسبنا فيها هنا؟ دو الين دو دو هي شحال؟ هي دو راسين دو الين دو دو multiplié par 4 racine de ln de 2 هي شحال؟ هي 8 au carré delta de x ou delta de k égale à 8 au carré ln de 2. مزيان ياك؟ هاد الساعة غادي مزيان. اوكي. بلاتي هنا غلطت فواحد الحاجة، غلطت هنايا مغاديش تكون هنايا ملتيبلي باغ حيت عندي هنا غتهبط، سمحوليا هنا غتكون سور هنا ما تكونش سور سمحوليا سور علاش؟ حيت هادي غتهبط لهنا، سمحوليا دونك هنا غتكون سور غنضرب هادي في هادي غتسامبليفا، سمحوليا صافي. مزيان. غادي نجيو لهنايا نمونطريو هاد دلتا دو اكس فوا دلتا دو بي دو اكس كبر لينا من اش. دابا اش كتقول ليها؟ اش كيقول ليا لويس بروكلي؟ اش كيقول لي؟ كيقول لك بلي كا كتساوي لك شنو؟ كتساوي لك كا. شنو هي العلاقه ما بين كا و بي؟ هي بي سور اش. دونك دلتا دو اكس فوا دلتا دو كا كتساوي لك 8 الين دو دو دلتا نعوضو هادي بهنا تكون دلتا دو اكس فوا دلتا دو بي سور اش كتساوي لك هي 8 الين دو دو ياك. غادي نجيب هادي لهنا غتبقى لك دلتا دو اكس فوا دلتا دو بي هنا راه بي هادي ايكال 8 الين دو دو فوا اش. مزيان. حنا مونطخينا اللي هاد عندك هنا اش راه كبر لك من اش؟ من اش، حيت عندك راه الين فوا اش.